السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد حمدي وحلقة جديدة من قناة استحواذ. احنا النهاردة هنتكلم عن واحدة من أغرب القصص النفسية تعقيدا. بس علشان نحكي القصة دي أو نعرف إيه وجه الغرابة اللي فيها، تعالوا نرجع بالزمن شوية حلوين كده. يعني مثلا ممكن نقدر نقول إن احنا هنسافر بالزمن للسبعينات. شايفين الشخص اللي قدامكم في الصورة ده؟ الراجل ده اسمه بيلي ميلجن، وده كانت من أشهر القضايا في السبعينات. الراجل ده يا صديقي كان عنده شوية تهم، الواحدة منهم كفيلة إن هي تودي أي واحد ورا الشمس. يعني عندك على سبيل المثال مثلا قطع الطرق، الاعتداء الجنسي أو الجسدي، السطو المسلح، قضايا نصب واحتيال، وبلاوي تانية ما تتعدش. بس الغريب في الموضوع إن هو لما تم عرضه كمجرم على القاضي سنة 1978 خرج بريء من كل التهم اللي اتوجهت له، على الرغم من إن موجود أدلة واضحة بالدين. طيب يا ترى إزاي ده حصل؟ هل يا ترى بعد التهم دي كلها هيكون في مبرر ممكن يقتنع بيه القاضي ويبرئه؟ تصدق بقى يا سيدي إن طلع فيه سبب، أيا كان بقى هو مقنع أو لأ، بس السبب غريب جدا ومدهش في نفس الوقت. كان من ضمن دفاع المحامية بتاعته اللي مسكت القضية ودافعت عنه، اترفعت وقالت إن مش هو المسؤول عن الجرائم اللي ارتكبها. ساعتها القاضي رد عليها وقال لها: الله، أما هو مش هو اللي عملها وفيها أدلة واضحة بدينه، أمال مين يا بنتي؟ ساعتها المحامية قالت إن كل اللي عمل كده هي مجرد شخصيات تانية موجودة في عقل بيلي، وده اللي أكده الدكتور النفسي في تقريره الطبي عن حالة المتهم. وبكده كان بيلي هو أول حالة تم الدفاع عنها لكونه بيعاني من مرض انفصام الشخصية. في التشخيص بتاع بيلي اتضح إن هو كان عنده أكتر من 23 شخصية بيظهروا وبيختفوا في أوقات معينة، كلهم مختلفين عن بعض من حيث الطباع، اللهجة، التفكير. وكان من بينهم بقى رجالة وستات وأطفال، شخصيات عاملة كوكتيل مشكل. كل واحد فيهم من الشخصيات دي كان عنده اسم وسن مختلفين وحياة خاصة بخلاف أي شخصية تانية. والشخصيات ديتي كان منها اللي بيلي كان عارف بوجوده وتشارك معاهم نفس الذكريات والأحداث، ومنهم اللي ما كانش يعرف إن هم موجودين أساسا. وهم دول بقى اللي ارتكبوا الجرائم والأفعال اللي هو اتمسك بسببها واتقدم للمحاكمة. وكان من بين الشخصيات دي طفلة مثلا اسمها كريستين، وكريستوفر أخو كريستين، وطفل تاني أصم اسمه شون، وبنت تانية مش مقتنعة بالرجالة كده، يعني تفهمين أنا أقصد إيه، مثلية اسمها أدلان إلى آخره. بيلي فضل يتعالج ويخضع بعد ما خد البراءة لبرامج تأهيلية في مستشفيات ومصحات لمدة 10 سنين، لحد ما خرج من العلاج النفسي في سنة 1988 بعد 10 سنين من القبض عليه. وحذفوا اسم بيلي من المحاكم واعتبروه من بعدها مواطن عادي. آخر مكان لقيوه فيها كان في كاليفورنيا سنة 1996، واختفى بعدها عن الأنظار لحد ما جه خبر وفاته في سنة 2014 بالكانسر. قصة بيلي عملت ضجة كبيرة جدا في الوقت ده، وأنتجوا عليه أعمال فنية كتيرة جدا، أشهرهم فيلم سبليت بجزءه الثاني ذا جلاس. وبكده بتنتهي معلومة النهاردة. أرجو لو عجبتكم القصة تدعمونا باللايك والتعليق والاشتراك. وكان معكم أحمد حمدي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.